تنطلق مباريات التجمع الأول لدور النخبة العراقي للكرة الطائرة اليوم الأحد بإقامة مواجهتين، حيث سيواجه فريق غاز الجنوب ضيفه البحري، فيما سيحل فريق الشرطة ضيفا على البيشمركة. وتستكمل مباريات التجمع الأول غدا الاثنين، حيث يواجه الشرطة فريق البحري بينما يلاعب غاز الجنوب فريق البيشمركة. وتختتم مباريات التجمع الأول بعد غد الثلاثاء، حيث يواجه البيشمركة فريق البحري، فيما يلاقي فريق الشرطة ضيفه غاز الجنوب.